السلام عليكم، كي دايرين؟ كلشي بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى كلشي يكون بخير، كلشي يكون مزيان، عواشركم مبروكه باش ما تمنيتو يا ربي. كل واحد متمني حاجة الله يعطيها ليه ان شاء الله. اليوم شي جويله خفيفة ظريفة في مرجان، هذه ديال البارح. ايوا حتى اليوم باش كتبت نطلع لكم الفيديو. المهم كنبداو بالمقالي، كل وحده والثمن ديالها على حساب الثقل، على حساب la qualité. هذا واحد les moules ديال الفران عاملين 49 درهم الواحد، وكاين اللي كيجيو ثلاثة وكل واحد والثمن ديالو. هذا عامل 77 درهم على حساب الثقل، على حساب la qualité. حتى هاد les boîtes كاين ديال الزجاج عاملين 99 درهم، كاين عاملين 39، 55. هادو عاملين 99 درهم ديال الزجاج ماشي ديال البلاستيك. هادو واحد les moules فيهم 5 ب15 دراهم ديال الحلويات. هادو واحد الكيسان مزيونين كما راكم تشوفوا عاملين 69 درهم لستة. هادو حمقوني الطباصل الكحوله ديال شي عراضه تبارك الله، ولا شي ليلك دار جديدة ولا كيكونوا هماويين. صراحة انا ما كنبغيش الابيض، كنبغي كحل، الزرق، خضر، صفر. هادو الطباصل اللي خديت منهم هادو في الابيض عاملين 11 درهم الواحد. خديت انا من هادو الخضرين عاملين 15 درهم الواحد. خديت كل من نوع، فيهم ثلاثة الانواع، خديت جوج جوج جوج. هادو حمقوني، هادو ديال عواول ستيتوين ديال العيد هكذا، حق شوية غاليين 200 درهم. وقيله كاين من عامين وقيله حتى ل 11 عام ولا 12 عام. هاد الطباصل الاخرين عاود عاملين 17 درهم الواحد. اللي وصلت لهنا تخلي j'aime و commentaire طبعا فضلا وليس امرا. هذه air fryer كل وحده والثمن ديالها. صراحة انا الزوج ما بغاش، قال لي ماشي صحيه، المهم ما شريتهاش وصافي. هادو دوك الماكينات اللي كيطحنوا. هادو كوكوت مزيونين فيهم 4.